اختيار موفق من البنك انه حريقه هي اللي تمثلها. هنبدا باول عرض من لبنان من الزميل محمد لطفي. محمد كان في الدراسه دي كان بيمثل الاتحاد اللبناني للاشخاص ذوي الاعاقه الجسديه، وقام بمشروع على لبنان. اتفضل يا محمد. كل عرض لكم يعني 5-6 دقائق بالكثير قوي. اتفضل. شكرا يا ايمي. شكرا للجميع، وشكرا للزملاء والاصدقاء من فريق البنك الدولي لحضورهم هذا اللقاء. انا حقيقه راح احكي بشكل موجز عن مشروع هو ابتدى بتمويل من قبل البنك الدولي بقيمة 120 مليون دولار كقرض حصلت عليه الحكومة اللبنانية عام 2017. وكان الهدف الأساسي من هذا المشروع هو تطوير القطاع الصحي في لبنان، سواء على مستوى نوعية الخدمات أو مساحة الخدمات أو أنواع الخدمات اللي تقدم عبر القطاع الصحي العام في لبنان. ومن ثم وأيضا الهدف هو تطوير إمكانيات القطاع أو الفريق الطبي في القطاع الصحي اللبناني، وأيضا تمكين السلطات أو الجهات المعنية أو الهيئات المعنية من متابعة والإشراف وتقييم حركة القطاع الصحي في لبنان. هذا المشروع انطلق بال 2017 بحزيران يونيو 2017، ولكن لم يطبق إطلاقا إلى غاية العام 2020 عندما البنك الدولي تواصل مع الحكومة اللبنانية وأنذرها بتوقيف المشروع إلا إذا الحكومة اللبنانية استطاعت تبرير يعني الأسباب التي أدت إلى تأخير المشروع. الحكومة اللبنانية استطاعت إيجاد التبريرات. البنك الدولي وافق على تمديد المشروع، خاصة وأنه التبرير الأساسي للبنك الدولي على حاجة إلى هذا المشروع هو موضوع جائحة كورونا اللي ابتدت تظهر بالعام بشباط فبراير 2020. ففي آذار مارس 2020 البنك الدولي قرر تمديد المشروع، ولكن أجرى تعديلات عليه بإضافة هدف رابع، وهو يعني تمكين القطاع الصحي اللبناني تقديم الخدمات للتصدي لجائحة كوفيد-19. وبس بدي نوه إنه الهدف يعني الفئة المستهدفة من هذا المشروع هم الفئات الفقيرة من اللبنانيين وأيضا اللاجئين السوريين بالتحديد. نحن حاولنا نحصل على معلومات عن هذا المشروع من خلال الوثائق الموجودة على موقع البنك الدولي، وأيضا من خلال تواصلنا مع السلطات المعنية وعقد لقاءات ومقابلات فردية ومجموعات تركيزية أو مركزة مع الفئات المستهدفة من هذا المشروع، ألا وهي الأشخاص ذوي الإعاقة، سواء من الفئات الفقيرة اللبنانية وأيضا اللاجئين السوريين. المشكلة الأساسية في المشروع بالنسبة لنا هي أنها لم تأخذ بعين الاعتبار منذ البداية معايير دمج الأشخاص ذوي الإعاقة وأيضا إمكانية وصولهم إلى الخدمات بشكل مطلق. وقد ساهم بتفاقم هذه المشكلة أنه يعني الأموال المصروفة على المشروع تم تقليصها بسبب إضافة هدف رابع. يعني تم زيادة هدف رابع بنفس الكلفة أو القرض، يعني قيمة القرض اللي كان ممنوح للبنان، فلم لم ترتفع، لم يعني يضيف البنك الدولي أي مبالغ لتغطية القسم المتعلق بكورونا. وجدنا أنه البنك الدولي لم يراعي موضوع الدمج وإمكانية الوصول للمعلومات للأشخاص ذوي الإعاقة التي تتكيف مع إمكانيات الأشخاص ذوي الإعاقة، سواء من خلال يعني المعلومات حول خدمات التصدي للجائحة، سواء وأيضا أنه المستشفيات والمراكز الصحية المستفيدة من المشروع لتتمكن من التصدي لجائحة كورونا لم تأخذ معايير الدمج.
وإمكانية الوصول للمعلومات حول الخدمات التي تقدمها هذه المشاريع. المشروع لم يراعي مسألة أنه على المؤسسات الصحية المتقدمة بالخدمات عليها أن تراعي أساساً هذه المعايير لكي تستفيد من المشروع. المشكلة الثانية هي أنه بصناعة القرار حول المشروع الأشخاص ذوي الإعاقة ومنظماتهم لم يتم يعني إدماجهم في صناعة القرار. المشروع لاحظ أنه هناك دور لمنظمات المجتمع المدني والمؤسسات المعنية بأن يكون هناك تشاور من قبل البنك الدولي معها. الحجة كانت أنه لعدم تضمين هذه الاستشارات للأشخاص ذوي الإعاقة ومنظماتهم، أنه كانت هذه الاستشارات تتم عبر الوسائل الافتراضية، وهذه حجة يعني غير بصراحة غير مقبولة، لأنه منظمات الأشخاص ذوي الإعاقة لديها إمكانية أن تشارك في هذه اللقاءات. المسألة الثانية أنه يعني نحن بنعرف أنه البنك الدولي لديه يعني دليل توجيهي guiding notes على موضوع الدمج. والبنك الدولي منذ يعني فترة تبنى قضايا دمج الأشخاص ذوي الإعاقة، ويعني كان ذلك نتيجة لحملة مطلبية ساهمت أو أدت نتج عنها أنه البنك الدولي في السياسة الحماية Safeguard Policy اللي أطلقها في العام 2017 أو 2018 عفوا، أخذت بعين الاعتبار خطاب دمج الأشخاص ذوي الإعاقة. نحن بنعرف أنه هذا المشروع هو لا يستفيد من السياسة الحمائية اللي صدرت بالعام 2018، ولكن بالحد الأدنى نحن بنعتبر أنه كون البنك الدولي بسياسته العامة هو يلتزم بقضايا الدمج، وجدنا أنه هذا المشروع لا يعني يأخذ بعين الاعتبار قضية الإعاقة على أساس أنه ممكن نحن نثير مشكلة مشاركة المنظمات الأشخاص ذوي الإعاقة والأشخاص ذوي الإعاقة في صناعة القرار أو العمل الاستشاري حول هذا المشروع. واضح أنه كان في نوع من عدم يعني فقدان للاتصال ما بين المركز في واشنطن ومكتب بيروت، لأنه مكتب بيروت كان واضح لنا أنه ما كان عنده أي فكرة عن هذه السياسات أو هذه الالتزامات لدى البنك الدولي حول قضايا إدماج الأشخاص ذوي الإعاقة. واحدة من المشاكل اللي نحن كمان واجهناها أنه المراكز الصحية اللي استفادت من هذا المشروع لم تراعي الاحتياجات الخاصة للأشخاص ذوي الإعاقة، خاصة الإعاقات الصعبة. نظام الشكوى أو الشكاوى اللي وضعوا هذا المشروع أيضا لم يكن هناك أي تقدم على مستوى عدد الأشخاص المتقدمين بالشكاوى. كان في تأخير طبعا بعملية التنفيذ للأسباب اللي بنعرفها إلى علاقة بالوضع السياسي والأمني والاقتصادي، مع العلم أنه البنك الدولي يعني أعطى الإعاز للهيئات الشريكة في الأمم المتحدة، منها صندوق التنمية التابع للأمم المتحدة اللي هو من المفروض أنه يعني يساهم بتقديم بعض الخدمات من خلال هذا المشروع. حتى هذه الإجراءات التي يعني قام البنك الدولي بتنفيذها لم تراعي لم نتمكن من إيجاد أي معلومات حول مدى تبنيها لمعايير الدمج وإمكانية الوصول للأشخاص ذوي الإعاقة. نحن بنعتبر أنه مفروض أنه عملية الإدماج تتم منذ البداية من حين عملية التخطيط إلى عفوا التقييم أولا، يعني تقييم الواقع ومن ثم التخطيط وآليات التنفيذ. يعني هذه واحدة من التوصيات اللي نحن بنتقدم فيها للبنك الدولي، إنه يجب أن تؤخذ معايير الدمج وإمكانية الوصول منذ اللحظة الأولى لعملية التقييم ومن ثم التخطيط ومن ثم التنفيذ ومن ثم إعادة التقييم، وذلك إما على مستوى يعني تمكين الكادر الطبي لكي يتمكن من التصدي أو تقديم الخدمات للأشخاص ذوي الإعاقة على النحو اللائق. لأنه واحدة من المشاكل اللي نحن بنواجهها أنه بفقدان هذه المعايير الأشخاص ذوي الإعاقة يتعرضوا أكثر لعملية التمييز والتنمر إلى ما هنالك من ف ناحية التوصية الثانية أنه لازم ناخذ بعين الاعتبار على البنك الدولي أخذ بعين الاعتبار معايير الدمج وإمكانية الوصول للمعلومات. هذه المسألة لم تؤخذ، فنحن نوصي بأنه
البنك الدولي يأخذ بعين الاعتبار هذه المسألة على مستوى إمكانية الوصول للمعلومات للأشخاص ذوي الإعاقة، وأيضا التثبت من أنه الأدوات المستخدمة للبنك في هذا المشروع أو في المشاريع التالية يجب أن تراعي أيضا احتياجات الأشخاص ذوي الإعاقة من حيث معايير الدمج وإمكانية الوصول. البنك الدولي أخذ بعين الاعتبار موضوع الإعاقة فقط من حيث يعني لاحظوا لمسألة الرعاية الصحية، الصحة النفسية. الصحة النفسية يعني قد تصنف أنه هي وحدة من فئات الإعاقة، ولكن في لبنان هذا الموضوع ليس مأخوذ بعين الاعتبار، ويعني وليس من الممكن أن يؤخذ كحجة انه او تبرير انه البنك الدولي ياخذ بعين الاعتبار قضايا الاعاقه من خلال لاحظوا لمساله الصحه النفسيه. بس نحن ناخذ كمان نوصي بانه على البنك الدولي ان ياخذ معايير الدمج وامكانيه الوصول لكافه فئات الاعاقه بما فيها المكفوفين والصم والاعاقه الجسديه والاعاقات الجسديه والاعاقات الذهنيه. طبعا هذا يعني ممكن يتم تنفيذه من خلال التزام البنك الدولي أو مشاريع البنك الدولي بالمعايير التوجيهية اللي أساساً البنك الدولي بتبناها بوقت سابق، وموجود لها أوراق سياسات. وأيضاً يعني لازم دائماً يكون في تنسيق مع المستشارة المكلفة بقضايا الإعاقة والتنمية في البنك الدولي في واشنطن. بعتقد خلص وقتي بس أيمي، مزبوط؟ Hello? Hello, Amy. Hello? أعتقد يبدو أن هناك خطأ أو يعني حدث خلل في الإنترنت، وللأسف هي طبيعة الشرق الأوسط، نحن آسفين. شكرا جدا محمد. إذا عندك أي إضافة قدامك دقيقة، وإن لم يكن هناك إضافة سننتقل إلى مداخلة أخرى. لا أنا بعتقد اكتفيت يعني بهذا القدر. شكرا. شكرا ليك محمد. وزي ما سمعنا دي كانت المخرجات اللي توصلنا إليها من الدراسة الخاصة بلبنان فيما له علاقة ب الكوفيد ريسبونس وتقييم المشاركة المجتمعية في لبنان. أنا هطلب من الزميل الآخر التدخل. جنى، تفضلي يا جنى. مرحبا، يعطيكم العافية. I'm going to be speaking in English because I wrote the assessment in English, so I think that'll be a bit easier for me. First of all, good evening. أنا آسفة يا جنى هقطعك بما أن أنت ستتدخلين بالإنجليزية. كما أوضحوا الزملاء هناك رابط الترجمة ستجدونه في أسفل الشاشة عبر الجلوب لمن لا يتحدث الإنجليزية. تفضلي يا جنى. شكرا. Okay, thank you. The evaluation assessed a World Bank project in Jordan called the Jordan Education Reform Support Program for Education, Program for Results. It's a program that, like the one in Lebanon, began in 2017 and then was reconsidered for additional financing in 2020, not only because of the COVID pandemic, but also due to other extensions that were needed or that were assessed to be needed by the World Bank and by the Ministry of Education, which was the implementing and which continues to be the implementing partner for the World Bank within this project. The project was originally valued at $200 million and then received an additional financing of $100 million, which was intended to account for expanded targets as well as for adjustments for the coronavirus impacts on the educational sector in Jordan. And of course, due to the nature of the
pandemic, this resulted in quick approval of the project. Throughout the process of assessing the project, our number one challenge in being able to access information was not within the World Bank themselves, as we were able to access documents from the World Bank's websites, and we were also able to interview 2 of the project team leaders. However, it was very challenging for us to be able to access information from the Ministry of Education. We attempted several interviews with Ministry of Education employees and often found that they could not or refused to answer our questions. We also found that a lot of times the Ministry of Education would not provide us with documents that would enable us to more, let's say, accurately assess the success or the impact of the project. So that was one of the main challenges we faced in terms of being able to access information. For the project itself, one of the key findings that we found throughout our assessment was that one of the challenges of the project itself was that civil society, local Jordanian civil society had not been consulted during the design or implementation stages. And this meant that the design itself lacked some local context, and that this impacted how the project could actually operate. For example, one of the original indicators for the project, which later had to be deleted in the additional financing project, was had to do with Syrian refugee children and their entering of schools, and had to be deleted as there was no baseline information and no baseline knowledge on the number of Syrian children in education. And we found that at the later stages, international NGOs such as the UNHCR and Save the Children had been interviewed and had been consulted. However, the local partners, the grassroots Jordanian civil society, especially grassroots civil society involved in education, had not been involved. And throughout the implementation or the operation of the project itself, the World Bank's outreach to local civil society was only to the extent that was managed by the Ministry of Education. Within the Jordanian context, this is particularly problematic because one of the most significant civil society organizations within the educational sector is the Teachers Association, which as of 2020 had been disbarred by the Jordanian government. And so they were unable to provide input, and the Ministry of Education would be uninterested in them providing input into the project as with to the World Bank, with the Ministry of Education as a middleman. And so this finding provided us some insight into challenges that occurred at the design and implementation and operational stages. For example, the project mentioned Syrian children and Jordanian children, but did not also include reference to other refugees living in Jordan. Another challenge, of course, occurred due to the coronavirus pandemic, which delayed inevitably the timeline of the project. However, Jordan's context was again unique because school closures in Jordan lasted for much longer than in other countries. In fact, Jordan was among the top 5 countries for which school closures extended. And this was a huge challenge, not just for the project and for the Jordanian educational system, but it also meant that vulnerable children in Jordan, children especially who were refugees, who were disabled, girls, children in poor families were often unable to access school. And so in effect, if not on paper, meant that a lot of children who theoretically were still attending school, who had not officially dropped out, were actually not able to attend class. And so this meant that the World Bank's project, which is of course aiming to
increase both the accessibility and the quality of education in Jordan for the learning and teaching environment for Jordanian and Syrian refugee children had not managed or was not being able to manage to meet its goals. And so our recommendations for the World Bank at the time was that in order to be able to reverse this trend, the most significant thing that it could do was reach out to local Jordanian civil society organizations with actual context and experience and within the Jordanian educational sector on the ground. And I think that this covers all the questions, and I'm sorry for being a little fast-paced. I'm trying not to run out of time. Okay, thank you. أشكرك جدا الزميلة جانا من مركز الفريق أحد أعضاء تحالف أرب واتش في الأردن. شكرا على المخرجات القيمة، وعلشان الوقت أنا بعتذر لأنه زميلتنا إيمي المسؤولة عن الملف ومديرة الحوار الجلسة اليوم الإنترنت للأسف عندها تم قطعه، ولكن أنا شيرين طلعت المدير المشارك لتحالف أرب واتش مقيمة في المغرب. وبالمناسبة دي هننتقل إلى المغرب الأستاذ عبد الإله التازي جمعية تل سمطان، ولأن الجمعية كان من اختصاصاتها القضايا أو اهتماماتها القضايا البيئية، فكان تقييمها للأمر من وجهة نظر أخرى حول تدابير النفايات الطبية. أستاذ عبد الإله تفضل. شكرا الأخت شيرين. تحية. أنا بس عايزة أقول أنا موجودة معاكم دلوقتي لغاية لما الإنترنت يقطع تاني. الحمد لله على السلامة. إذا تحية للحضور الكريم والإخوان. إذا الدراسة اللي قمنا بها هي دراسة ديال محاولة تتبع تدبير النفايات الطبية والصيدلانية على مستوى المغرب، وخاصة على مستوى 3 مدن بالمغرب كعينة التي أخذت من هذه العملية. وهذه الدراسة تندرج في إطار الدعم المالي أو القرض الذي أخذه المغرب 100 مليون دولار لدعم قطاع الصحة خاصة على مستوى المناطق القروية الريفية، واللي تم التمديد ديالو حتى ل 31 دجنبر 2020. ولكن مع ظهور وباء كوفيد طلبت الحكومة المغربية تمويلا إضافيا بقيمة 35 مليون دولار أمريكي، واللي كان فيه جزء كبير لتدبير النفايات الطبية والصيدلانية. والجمعية حاولت تشوف مدى تطبيق البروتوكول ومدى تطبيق مراحل ديال هذا السريان ديال القرض الذي تم إعطائه للمغرب. إذا الصعوبات التي واجهتنا خلال هذه الدراسة الميدانية هي أولا اصطدمنا بصعوبة الولوج إلى المؤسسات الاستشفائية والحياة للوصول إلى المعلومة. من طبيعة الحال هذه المسألة تتفهم جزئيا لأن كان هناك الوباء ديال الكوفيد، ولكن هذا لا يفسر المنع ديال المد بالمعلومات المتعلقة بالمشروع والوثائق المتعلقة بهذا المشروع. النقطة الثانية أو الصعوبة الثانية التي واجهتنا هي أن في المغرب التدبير ديال أو المعالجة للنفايات وجزء من الشحن ديال هذه النفايات الطبية خاصة يتم تفويضها لشركات خاصة، ولاحظنا أن هذه الشركات الخاصة تعمل معزولة وبالتالي لا تسمح لا بمعرفة كيف تشتغل ولا بالولوج إلى المعلومات أو إلى الطريقة التي يتم التخلص منها بهذه النفايات. وبالتالي لم نتوصل مع هذه الشركات إلى حل أو إلى الوصول إلى طريقة المعالجة لهذه النفايات. الصعوبة الثالثة والتي واجهتنا خلال هذا البحث هو أن من خلال الوثائق لاحظنا أن المشاورات التي تتم خاصة مع المجتمع المدني، فهذه المشاورات لاحظنا أنها يتم مركزتها دائما في العاصمة، ويتم اعتماد أكثر جمعيتين، وهذه الجمعيتين مهما كان اختصاص الموضوع فيتم استدعاء هذه الجمعيات أو هاتين الجمعيتين، ولا يتم إشراك الجمعيات الجهوية المتخصصة على حسب طبيعة الموضوع التي يتم معالجته. الصعوبة الرابعة
هو فيما يتعلق بموضوع الشكاوي، وبالتالي درنا شكايه في الموقع الرسمي لوزاره الصحه، والى حد مرور اكثر من سنه لم نتوصل بجواب او برد على هذه الشكايه. اذا هذا جزء من الصعوبات التي واجهتنا. بالنسبه للدراسه والخلاصات التي استخلصناها من هذه الدراسه، عندنا 5 ديال المستويات التي يمكن اعتمادها. اولا بالنسبه لتدبير النفايات على مستوى فرز النفايات الطبيه والصيدلانيه. الفرز لاحظنا لا يتم وفق المعايير، فكثير ما يتم خلط النفايات الطبيه والصيدلانيه مع النفايات الشبه المنزليه، وهذا ما يتطلب مجهود اكثر واضافي للمعالجه لهذه النفايات. الخلاصه الثانيه هو ان تطبيق اجراءات الفرز لا يتم احترامها بدقه من طرف العاملين المكلفين بتلك المهمه، وهذه من طبيعه الحال تلقيناها من الشركات التي فوض لها امر تدبير النفايات الصحيه. المستوى الثاني هو على مستوى التجميع والتخزين. اذا عمليه التجميع الاولي للنفايات الطبيه والصيدلانيه غير محدد بدقه، بل ومنعدمه في بعض المؤسسات الاستشفائيه، بحيث قد يقوم بالمهمه شخص غير مؤهل او غير مجهز لمثل هذه المهام. ثانيا ان التخزين داخل المستشفيات بمخازن المؤسسات الاستشفائيه يتجاوز في بعض الاحيان 72 ساعه، ويرجع ذلك بسبب تاخير في عمليه الشحن، اللي قلنا الشحن يكون من طرف مؤسسات اللي هي خاصه. المستوى الثالث هو الشحن الخارجي للنفايات الطبيه. هذه الخدمه كما قلت بعد قليل تتكلم فيها جهات متخصصه. فشنو لاحظنا على مستوى المؤسسات؟ فيتم غياب جهاز لمراقبه هذه العمليه ديال الشحن، وافتقاد قائمين على المهمه بالمعلومات حول كيفيه انجازها وسيرورتها. المستوى الرابع على مستوى المعالجه داخل المؤسسات التي تعالج هذه النفايات. إذا أولاً عملية المعالجة الأولية للنفايات الطبية بالمؤسسات الاستشفائية العمومية لا تتم إطلاقاً، ففي الوقت الذي تتوفر فيه المؤسسات الخاصة على فورم للضغط فإن المؤسسات العمومية لا تتوفر عليه. وأغلب المستجوبين يجهلون مآل معالجة النفايات الطبية والصيدلانية لمؤسساتهم ولا مصير النفايات الشبه المنزلية. خامساً أو الخلاصة الخامسة على مستوى حماية المستخدمين، لاحظنا كثير من النواقص خاصة فيما يخص الإمداد بالعدة الملائمة وبأعداد كافية. تكوين في مجال النظافة، السلامة وتدبير النفايات الطبية. تقوية خدمات النظافة والتوفر على طاقم مؤهل بالعدد الكافي. إذن هذو 5 ديال الخلاصات اللي حاولنا نرصدهم على مستوى هذا التدبير. توصيات بعجالة غادي نعطي 4 ديال التوصيات، 4 توصيات التي يمكن إمدادها من خلال هذه الدراسة. هو يجب أن يتم التزود والتجهيز بتجهيزات ومعدات ملائمة والكافية في المؤسسات الاستشفائية. تعزيز مصالح النظافة والسلامة بالكفاءات المناسبة. وضع مخطط لتكوين نوعي في مجال تدبير النفايات الطبية والصيدلانية لفائدة مجموع العاملين، لأنهم كيفتقدوا إلى تكوين وإلى معرفة في هذا المجال. وإحداث برامج للتحسيس والتواصل بالمخاطر الصحية والبيئية. ملاحظة أخيرة قبل ما نختم، وأننا كذلك لاحظنا أن المستشفيات العمومية تتعاقد مع مؤسسات للمعالجة، ولاحظنا أن هذا التعاقد لا يأخذ بعين الاعتبار الجانب البعد عن المستشفى، وبالتالي هذا ما كيرفع من البصمه الايكولوجيه. كنوجدوا مستشفى في مدينه والمعالجه تكون في منطقه بعيده جدا بمئات الكيلومترات، وهذا ما كيرفع من البصمه الايكولوجيه وكيرفع من الخطر الذي يمكن ان يشكله النقل لمسافه طويله ديال مواد طبيه وصيدلانيه اللي يمكن تاثر على الانسان وعلى البيئه. اذا هذا باختصار يعني خلاصات ديال هذه الدراسه. كنتمنى انني ما نكونش طولت عليكم، ولا كان شي مناقشه فاحنا مستعدين اننا نناقشوا معكم، وشكرا.
شكرا استاذ عبد الاله. معلش انا الانترنت بيروح ويجي، انا معاكم دلوقتي ما اعرفش كمان ثانيه ايه اللي هيحصل. الدراسه اللي جايه هتقدمها لنا الزميله سهام من تونس، وكانت بخصوص مشروع برضو لكوفيد 19. اتفضلي يا سهام. زي ما قلنا بنركز على تدينا نبذه سريعه عن المشروع، اهم المصاعب اللي واجهتك وانت بتحاولي تحصلي على المعلومات، وايه الاوجه النقاط اللي شفتيها في المشروع من جهه مشاركه المواطنين واليات الشكاوي وحصولهم على المعلومات، واخر حاجه توصيات للبنك الدولي بالنسبه للمشروع ده لو لسه بيكمل او لمشروعات مماثله ممكن تكون بتحصل بطريقه قادمه بعد الشهر. اتفضلي يا سيادة. شكرا. في تاريخ 20 أبريل 2020 وفي إطار مشروع التدخل العاجل من طرف البنك الدولي في تونس لمواجهة جائحة كورونا، تحصلت تونس على مبلغ 20 مليون دولار للوقاية والعلاج من الفيروس. ولذلك قامت الجمعية التونسية لقانون التنمية بإنجاز بحث تقصي والتأكد من مدى نجاعة التصرف في مشروع التدخل العاجل المذكور، وكذلك مدى احترام هذه الأخيرة معناتها الدولة التونسية التزاماتها بتوجيه القرض في الاحتياجات التي رصد من أجلها. نعطيكم موجز حول المشروع اللي هو يتمثل في تحسين طرق الكشف عن عدوى الجائحة ومجابهة الفيروس في تونس في 2020 من خلال زيادة توفير المعدات والمستلزمات الطبية اللازمة لذلك. هو بالنسبة لتونس تمثلت الأنشطة للمشروع في توفير معدات ولوازم اختبارات صحية، معدات حماية شخصية، مختبرات التشخيص مدنة بمعدات المختبرات والتشخيص والمواد الاستهلاكية، المواد الاستهلاكية، وكذلك في الأخير هناك نقطة في المشروع مهمة جدا وهي وضع آلية الشكاوى التي سيلجأ إليها المواطنين في حالة أرادوا ذلك بطبيعة الحال. بالنسبة لنا احنا أهداف البحث كانت هي الحصول على معلومات وإجابات حول إشراك المتدخلين وأصحاب المصلحة بما فيهم المجتمع المدني في مشاورة إعداد المشروع، تحديد مدى استفادتهم من تنفيذ أهداف المشروع المواطنين، اختبار نجاعة آلية الشكاوى بطبيعة الحال الموجودة في المشروع، تحديد مستوى الشفافية فيما يخص النفاذ المعلومة في المشروع، وأخيراً بطبيعة الحال توفير أو بلورة توصيات أخيرة لفائدة شكرا. شكرا. أوكي، شكرا. كان أهداف البحث هي الحصول على المعلومات وإجابات حول إشراك المتدخلين وأصحاب المصلحة في مشاورة إعداد مشروع التدخل العاجل المذكور، تحديد مدى استفادتهم من تنفيذ أهداف المشروع ومدى متابعتهم له، اختبار نجاعة آلية الشكاوى الموجودة في المشروع، تحديد مستوى الشفافية فيما يخص النفاذ إلى المعلومات الخاصة بالمشروع، بلورة توصيات حول تفعيل تشريك المجتمع المدني في برامج البنك الدولي في تونس. بالنسبة للفئات المستهدفة في المشروع المذكور في ما يتعلق بالبحث الذي قامت به الجمعية، هي الإطار الشبه الطبي والإطار الطبي، الفئات الهشة والمتمثلة في النساء المتضررات من أزمة الكوفيد، الأشخاص ذوي الإعاقة، الأشخاص ذوي الأمراض المزمنة، اللاجئين والمهاجرين، سكان المناطق المهمشة. ثم قمنا ببلورة نتائج البحث والتي هي كانت تتعلق أساساً بالمشاركة المجتمعية، النفاذ للمعلومات ووثائق المشروع، اللغة المستخدمة في وثائق المشروع، وبطبيعة الحال الشكاوى، آلية الشكاوى وجدواها. من حيث المشاركة المجتمعية كانت هناك المشاركة المجتمعية واقعياً منعدمة، باعتبار كونه لم تتم استشارة أو إعلام المواطنين حول المشروع، باعتبار أنه تم التشاور بين الهيئات والمؤسسات العمومية من طرف مثل وزارة الصحة
ووكالة حماية المحيط والوكالة المكلفة بالنفايات. وكان تغييب للمجتمع وللمواطنين والمجتمع المدني واضح جدا، وتعللت وزارة الصحة في عدم استشارة المجتمع المدني والمواطنين في كونه هناك إشكالية الكوفيد وعدم إمكانية التواصل مباشرة مع المواطنين والمجتمع المدني في الاستشارات، بينما كانت هناك استشارات عبر المواقع التواصل الاجتماعي أو التواصل عبر الإنترنت بين مختلف الهيئات الرسمية، وتم تغييب المجتمع المدني ولم يتم استعمال آليات التواصل عبر الإنترنت للتشاور مع المجتمع المدني ومع المواطنين. وصل الأمر إلى حتى عدم إشراك العمالة الوطنية للأطباء أو النقابة العامة للأطباء في تونس وللصيادلة وللأطباء الاستشفائيين، باعتبار كونهم هم الهيئات التي تمثل الإطار الطبي وشبه الطبي في تونس. لم يكن لهم علم بهذا المشروع، بما في ذلك الكاتبة العامة للنقابة الأطباء والتي قمنا باستجوابها، وكذلك عميد الأطباء التونسيين الذي لا علم له بهذا المشروع. بالطبيعة من حيث النفاذ المعلومات كذلك في المشروع ليس هناك سهولة في النفاذ إلى المعلومات، باعتبار أنه هناك وثيقة وحيدة موجودة على موقع وزارة الصحة، وهناك وجدناها كذلك على موقع البنك الدولي. بالنسبة اللغة المستخدمة، هناك تم استخدام في الوثائق الموجودة مع قلتها باللغتين الإنجليزية والفرنسية، حتى وزارة الصحة قامت بوضع وثيقة باللغة الفرنسية، مع أن اللغة الرسمية في تونس هي اللغة العربية، مما استحال على طبعا هناك عدم استخدام للغة الأصلية في تونس وهي اللغة العربية، بينما تم استخدام الفرنسية والإنجليزية في الوثائق الموجودة على موقع وزارة الصحة أو على موقع البنك الدولي، وهو ما جعل هناك استحالة للمواطن العادي في النفاذ إلى المعلومات باللغة التي يتكلمها في تونس. بالنسبة لآليات الشكاوى، بطبيعة الحال قمنا بالعمل على آليات الشكاوى الموجودة في المشروع، ولم تكن مجدية كذلك بالنسبة لنا حسب ما وصلنا إليه من نتائج، حيث أن تم وضع بعض العناوين الإلكترونية التي قمنا بمراسلتها قصد الحصول على بعض المعلومات، ولكن لم نحصل إلى اليوم على إجابة من طرف المشرفين على هذه العناوين الإلكترونية. أردنا أن نتحصل على بعض المعلومات، وقمنا ببعض الأسئلة تتعلق بالشكاوى، ولكن لم نحصل على معلومات. بالنسبة لنا كذلك هناك التواصل مع وحدة التصرف حسب الأهداف والتي هي المشرفة على المشروع. استحال علينا كذلك الاتصال بهم، مع أن في بداية الأمر تم مراسلتهم عن طريق الإيميل، أجابونا في مرة أولى، ولكن بعد ذلك لم يكن هناك الكثير من الجدية في التواصل معنا، مما استحال علينا العمل معهم. لذلك أود أن أقدم بعض التوصيات في نهاية هذه Mail 8000 Mail entering quit mail entering view option. You are viewing IAFA had your screen. Move focus to next window. Audio sub mute my SIHMB mute. بالنسبة للتوصيات للبنك الدولي، هناك توصية تتعلق بضرورة إشراك المجتمع المدني بمختلف مكوناته والمواطنين في مفاوضات المشروع.
حتى يتم تبنيه ويكون لهذه المكونات دورا فعالا في تنفيذه ومتابعته وتقييمه خاصة. ضرورة التكثيف من عمليات الاتصال والتواصل عن طريق تطبيقات الإنترنت في المشاورات التي يقوم بها البنك في علاقة بمشاريعه وبرامجه في تونس. كذلك وفي إطار إعداد وثيقة وزارة الصحة مثلا، من المنصوح به أن تكون هناك متابعة الالتزامات وزارة الصحة الواردة بالوثيقة من طرف البنك الدولي، وخاصة تقييم مدى إنجاز من عدمه لهذه الالتزامات. وأخيرا تشريك كل الفاعلين في المجال الصحي لأخذ القرارات في تونس. شكرا جزيلا. شكرا الزميلة سهام على هذه المداخلة القيمة، ونتأسف ل أي أعطال فنية، فالأمر أيضا متعلق بالاتصال والكونكشن والإنترنت، وهو ما نعاني منه جميعا في هذه المنطقة. ننتقل إلى الزميل الآخر الأستاذ يحيى من اليمن. أنت معنا أستاذ يحيى؟ أيوة معكم. مساء الخير. مساء الخير جميعا وشكرا. أنا يحيى صالح، المدير التنفيذي للمرصد اليمني لحقوق الإنسان، يمني Observatory for Human Rights. اسم الدراسة التي قام بها المرصد هو متابعة التحقق من طريقة تنفيذ منحة المؤسسة الدولية للتنمية IDA اللي هو البنك الدولي ومنظمة الصحة العالمية لمشروع التصدي لجائحة كوفيد-19 في اليمن. طبعا فترة الدراسة كانت من 1 أكتوبر إلى نهاية ديسمبر 2020. الدراسة اعتمدت على البحث المكتبي والنزول الميداني للأطراف المستهدفة، سواء للجهات الممولة أو المنفذة اللي هي منظمة الصحة العالمية، وكذلك إلى الجهات الحكومية والمجتمع المدني والأطباء والإعلاميين والأطراف المختلفة ذات العلاقة. قيمة المنحة، للتعريف بالمنحة أو بالمشروع، قيمة المنحة المالية المقدمة من البنك الدولي هي 26.9 مليون دولار. سمعني ولا لا؟ ألو سامعين؟ سامعك. نعم نسمع بوضوح. طيب قيمة المنحة ذكرنا. الجهة المانحة طبعا المؤسسة الدولية للتنمية IDA، والجهة المنفذة اللي هي منظمة الصحة العالمية. اسم المشروع هو التصدي لجائحة كوفيد-19 في اليمن. تمت الموافقة على التمويل في 2 أبريل 2020 طبعا من قبل مجلس المديرين في البنك الدولي. الهدف التنموي من المشروع هو الوقاية من التهديد الذي تشكله جائحة كوفيد-19 في اليمن واكتشافه والتصدي له. هدفت الاتفاقية تنفيذ جملة من الإجراءات، أهمها تحسين آليات مراقبة المرض وتعقبه، وإنشاء وتعزيز فرق الاستجابة السريعة ومراكز عمليات الطوارئ. كذلك تحسين سرعة الكشف والفحص في المنافذ البرية والبحرية والجوية. أيضا تأهيل ورفع مستوى قدرات مراكز العزل وإدارة الحالات وتزويدهم بمعدات الحماية الشخصية المناسبة والأدوية والمستلزمات الطبية وغير الطبية. كذلك تعزيز القدرات في إدارة النفايات الطبية في المرافق الصحية. أيضا توفير وتوزيع مستلزمات الحماية للسكان، وتدريب موظفي الرعاية الصحية على إدارة حالات العزل. من الالتزامات اللي نصت عليها الاتفاقية هي
التزام الجهة المنفذة اللي هي منظمة الصحة العالمية بإشراك أصحاب المصلحة والالتزام بالإفصاح عن المعلومات. كذلك تحديث إطار الإدارة البيئية والاجتماعية وخطة إدارة النفايات الصلبة في غضون شهر واحد بعد تاريخ سريان الاتفاقية. طبعا حتى ديسمبر 2020 لم ينفذ شيء من هذا، يعني ظلت 9 أشهر، بينما هم يقولوا الشهر الأول 9 أشهر بدون تنفيذ. في إيجابيتين ممكن أذكرهم للبنك الدولي تحققت خلال تنفيذ المشروع، وهي تتمثل في التزام منظمة الصحة العالمية بتطبيق المعايير الخاصة بمشاركة متساوية للجنسين وخاصة في مجال التدريب. كذلك من الإيجابيات تعاون مسؤول ملف اليمن في البنك الدولي بالرد على بعض الاستفسارات التي طرحناها عليه وترجمة وثيقة إشراك أصحاب المصلحة، ولو أن ذلك طبعا الترجمة تمت بصورة متأخرة جدا. بالنسبة للصعوبات والجوانب أو جوانب القصور التي تؤخذ على طريقة تنفيذ المشروع فقد كانت كما يلي. يعني فيما يخص قيمة المنحة وما تم إنفاقه منها، لا توجد أي معلومات لا توجد متاحة سواء من الجهة المنفذة أو الممولة أو الشركاء المحليين. تم إنشاء اللجنة الوطنية العليا لمواجهة فيروس كوفيد-19 في فبراير 2020، إلا أن أول اجتماع مع منظمة الصحة العالمية كان في يوليو 2020، أي بعد مرور 5 أشهر من الإنشاء وبعد 3 أشهر من بدء المشروع. رغم التزام المنظمة بتمويل وتجهيز المحاجر الصحية، إلا أنها تأخرت في تنفيذ ذلك، حيث أن بعض التجهيزات وصلت في شهر أكتوبر والبعض الآخر وصل بعد انتشار الجائحة، مما سبب مشاكل للجهات العاملة على مواجهة الجائحة، منها إصابة بعض العاملين الصحيين. لا يوجد أي تنسيق مع منظمات المجتمع المدني الذين يعتبروا من أصحاب المصلحة الرئيسيين. لم تنشر خطة الالتزام البيئي والاجتماعي ولم تطبق وفقا للجهات ذات العلاقة الذين لا يعلمون عنها شيئا، بما في ذلك الجهات الحكومية. يعني تصوروا جهات حكومية لا تعلم عن هذا شيئا، وأكثر من مسؤول التقينا معه وللأسف الشديد لا يعلمون شيئا عن مثل هذه الخطة. غياب التغطية الإعلامية للمشروع وعدم وجود خطة لنشر المعلومات والبيانات الخاصة بالتنفيذ. عدم الالتزام بمبدأ الشفافية في توفير المعلومات سواء للجهات المحلية الشريكة أو منظمات المجتمع المدني المحلية، حيث أشار أغلب المشاركين في الاستبيان الميداني أنه لم يتم إطلاعهم على المشروع أو الميزانية الخاصة به أو مراحل التنفيذ. إجماع المشاركين على غياب آليات الرقابة والتقييم، هذا طبعا تم من خلال الدراسة الميدانية. تأخر منظمة الصحة العالمية في توريد الأجهزة والمعدات والملابس والتجهيزات لمراكز العزل في العاصمة عدن. آلية التعامل مع النفايات الطبية غائبة، سواء من حيث التدريبات أو التجهيزات أو الإعلان عنها. مشروع مواجهة كوفيد-19 في اليمن يهدف إلى تعزيز الاستجابة لإجراء الفحص في منافذ الدخول، إلا أنها حتى نهاية شهر ديسمبر 2020 لم تقم بذلك. الاتفاقية كذلك لم تتطرق أبدا إلى مسألة اللقاحات من فيروس كوفيد-19. واجهنا كذلك أن ممثل مكتب منظمة الصحة العالمية في العاصمة عدن رفض اللقاء مع باحث المرصد اليمني لحقوق الإنسان رغم المحاولات العديدة والمتكررة. وحتى رغم شكوانا إلى البنك الدولي قدمنا طلب على أساس اعتمادها وتم اعتماد الاسم، لكن منظمة الصحة العالمية رفضت ولا ندري لماذا. هناك تعتيم وعدم شفافية فيما يتعلق بوثائق وتقارير المشروع،
لأنه حتى تاريخ الانتهاء من الدراسة اللي هي أواخر ديسمبر 2020 لم تكن هناك ما وجدتش تقرير حالة التنفيذ والنتائج. لا يوجد خطاب الصرف والمعلومات المالية، لا توجد خطة الإدارة البيئية والاجتماعية، لا توجد خطة إدارة المخلفات الطبية، لا توجد إجراءات إدارة العمل. هذه الخطط والتقارير تعامل معها كل من البنك الدولي ومنظمة الصحة العالمية بسرية مبالغ فيها دون مشاركة المجتمع المدني وحتى الجهات الحكومية. توصياتنا من خلال المشروع هذا، لدينا جملة من التوصيات. نحن في المجتمع المدني في اليمن نطالب البنك الدولي الاهتمام بتفعيل الشراكة مع المجتمع المدني وبوجود آلية واضحة ومحددة لطبيعة تلك الشراكة بمختلف مراحلها، من حيث تحديد الاحتياجات والأولويات والمشاركة في عمليات التخطيط والتنفيذ والمتابعة والرقابة. نريد تعزيز عمليات الشفافية وتيسير الحصول على البيانات والمعلومات. كما نريد العمل على وجود نصوص واضحة ومحددة في العقود والاتفاقيات الموقعة مع البنك الدولي تنص على إشراك المجتمع المدني وبعبارات واضحة غير قابلة للتأويل، وتضمن الشراكة الفعلية في التخطيط والتنفيذ والرقابة. يهمنا كثيرا كذلك توفير وإتاحة الوثائق والاستراتيجيات والتقارير والبيانات عن المشاريع التي ينفذها البنك أو يخطط لتنفيذها في بلداننا وباللغة العربية الرسمية في كل مراحلها. نريد أخيرا إيلاء الأهمية اللازمة للجوانب البيئية في كل المشاريع المنفذة وتوخي شفافية المعلومات حولها. شكرا جزيلا، انتهيت أنا. إن شاء الله كنتوا سامعيني. كنا سامعينك بوضوح يا دكتور يحيى. شكرا جدا على المداخلة. وأنا بطلب بس من كل الحضور اللي مش بيتكلم يقفل المايك بتاعه علشان نقدر نسمع بعض بشكل جيد. وكمان يا ريت واحنا بنتكلم لو احنا ما بنتكلمش نقفل الكاميرا علشان الانترنت. زي ما احنا شايفين في مشتركات كثيرة ما بين الدراسات التي تم تقديمها، وسنستمع لباقي الدراسات من باقي المنطقة. علشان كده بأدعو الزميلة تانيا من العراق علشان تكلمنا عن الدراسة أو التقييم اللي عملوه للمشاركة المجتمعية في العراق فيما له علاقة بالكوفيد ريسبونس. بذكركم بالترجمات اللي موجودة، الترجمة المتاحة، الانتربريتيشن المتاح من العربية للإنجليزية والعكس. خليني أيضا أذكركم سريعا بالأسئلة التي يجاوب عليها المتدخلون، وهي حول موضوع الدراسات والصعوبات التي واجهوها للحصول على المعلومات، وهي كما رأينا إلى الآن كثيرة. وأهم المخرجات بخصوص مشاركة الأطراف المعنية ومشاركة المواطنين، كذلك التوصيات التي تقدمها هذه الدراسات للبنك سواء بخصوص المشروع أو يعني المشروع التي المشاريع السابقة أو التي في حيز التنفيذ. اتفضلي أستاذة تانيا. نعم، مساء الخير. تانية منظمة شؤون المرأة والطفل بالعراق. عنوان الورقة البحثية اللي قدمتها المنظمة: رصد وتتبع وتقييم استجابة البنك الدولي الطارئة لكوفيد-19 في العراق. اسم المشروع في العراق هو دعم العمليات الطارئة من أجل التنمية في العراق. وافق البنك الدولي سنة 2015 على حزمة مساعدات مالية بقيمة 350 مليون دولار لدعم العملية الطارئة من أجل التنمية في العراق، تهدف إلى دعم وإعادة البنى التحتية المتضررة في محافظتي صلاح الدين وديالى. يتكون المشروع من خمس مكونات أساسية: إعادة البنى التحتية للكهرباء، إعادة خدمات النفايات الصلب البلدية وخدمات المياه والصرف الصحي، إعادة
البنى التحتية الناقلة، ووضع خطة تمويل لإعادة بناء المساكن، إعادة الخدمات الصحية والمساعدة الفنية. سنة 2017 قدم البنك الدولي تمويل آخر بقيمة 400 مليون دولار لتوسيع النطاق الجغرافي للمشروع ليشمل محافظة الأنبار. هذه المحافظات اللي تعرضت إلى سيطرة داعش، وبعد التحرير رصدت هذه الأموال إلها، وأضيفت لها للمكونات الخمسة أيضا مكونات أخرى اللي هي دعم استعادة القدرة الإنتاجية لقطاع الزراعة، إصلاح الطارئ للمخططات البلدية التحتية الهيدروليكية للمياه وقنوات الري، ودعم استعادة خدمات التعليم، ودعم استعادة البنى التحتية والخدمات البلدية، والحفاظ على أصول الإرث الثقافي على مستويات المحافظات. ويهدف التمويل الإضافي إلى تعميق مشاركة المواطنين الرئيسية وعناصر المجتمع عبر جميع مكونات المشروع. الاستجابة السريعة لكوفيد-19 كجزء من مشروع العملية الطارئة للتنمية في العراق، أعلن البنك الدولي بتاريخ 12 مايو 2020 في بيانه الصحفي عن منحة قيمتها 33.6 مليون دولار أمريكي ضمن الاستجابة السريعة الطارئة لفيروس كورونا بالعراق. كمرحلة أولى وافق البنك الدولي على توفير 7.8 مليون دولار أمريكي من الموارد المتاحة في إطار مشروع العمليات الطارئة من أجل التنمية، من أجل توريد المعدات واللوازم الطبية الأساسية وتعزيز قدرة وحدات العناية المركزة في المستشفيات العامة على تحسين إدارة الحالات المصابة بفيروس كوفيد-19 بالتعاون مع مكتب الأمم المتحدة لخدمة المشاريع يونوبس. وفقا لها يتم تسليم أجهزة تنفس اصطناعية وأسرة عناية مركزة وأجهزة أشعة سينية، بالإضافة إلى أجهزة تخطيط قلب، وإلى عدد من المراكز الصحية في العراق بشكل كامل، يعني على مختلف أنحاء العراق. ذلك غضون 4 إلى 8 أسابيع من تاريخ الموافقة على التمويل. وفي نفس البيان الصحفي وافق البنك الدولي على إعادة تخصيص مبلغ إضافي قدر 25.8 مليون دولار في إطار نفس المشروع، أيضا لتزويد كميات إضافية من المعدات والمستلزمات الطبية ودعم تدريب العاملين الصحيين في الخطوط الأمامية على استخدامها. الموضوع اللي صار إنه هذه الجهات اللي المفروض إنه تتدرب وتحصل على تدريبات بعد المهام اللي قامت بها المنظمة من استبيانات ومن زيارات ميدانية ومن اتصال بالمجتمع المحلي، وإخضاع أيضا أطباء ومدراء يعني معتمدين في الورقة البحثية أيضا، واستقصاءات ميدانية ومقابلات شخصية. استهدفت 33 ممثل للجهات المعنية بعملية الاستجابة السريعة لكوفيد-19، منها منظمات المجتمع المدني والمسؤولين المحلي و20 عامل بالقطاع الصحي وممثليهم بالنقابة التابعة لهم. بالنسبة للصعوبات اللي واجهناها أثناء البحث، معظم الوثائق كانت متوفرة باللغة الإنجليزية فقط. على سبيل المثال، لم تكن خطط الإدارة البيئية والاجتماعية، وهي الوثيقة التي توفر معلومات حول تفاصيل المشاريع والإجراءات التي ينبغي اتخاذها لتخفيف المخاطر والفرص المتاحة لمشاركة أصحاب المصلحة، كانت يعني قليلة باللغة العربية، على الرغم من أن موقع البنك الدولي نص على أن بعض الوثائق كانت متاحة باللغة العربية، إلا أنه لم يكن من الممكن الوصول إلى الوثائق إلا باللغة الإنجليزية مع تلخيص محدود باللغة العربية. واجهت أيضا المنظمة بدراستها صعوبات متعددة أثناء محاولة الوصول إلى المعلومات والبيانات المتعلقة بتمويل الاستجابة الطارئة لكوفيد-19، حيث يصعب على المجتمعات المحلية والمجتمع المدني التفحص وفهم تقارير حالة التنفيذ ووثائق خطط التوريدات التي تتطلب كفاءات لغوية وتقنية محددة. لم نتلقى أي رد. آلية الشكاوي اللي معلنة بموقع البنك هي كانت تتضمن إيميل ورقم هاتف. لم نتلقى أي رد بالاتصال، وأي رد على الطلبات المرسلة إلى جهات الاتصال الواردة في وثائق المشروع. على الرغم من الاتصال المستمر وإرسال إيميلات مستمرة لهم، لم نحصل على إجابة. المعلومات الواردة في وثائق خطط التوريدات الخاصة بهذا المشروع كانت مبعثرة
ويصعب العثور عليها حتى بالنسبة للخبراء في أوقات الطوارئ. على سبيل المثال، تتضمن الوثائق الخاصة بمشروع العمليات الطارئة من أجل التنمية بالعراق خطط توريدات خاصة بمشروع آخر يموله البنك الدولي في مصر أيضا، يعني مبعثرة المعلومات اللي حاولنا نجمعها. المخرجات العامة كانت للورقة البحثية لم يتم نشر أي وثائق حول تمويل الاستجابة الطارئة لكوفيد 19 باستثناء البيان الصحفي الصادر عن البنك والمنشورات على وسائل التواصل الاجتماعي. لا تذكر وثائق البنك الدولي التدابير المتخذة لإدارة جائحة كوفيد 19. تشير الوثائق فقط إلى الأنشطة الحالية كجزء من الحالة الطوارئ وإعادة إعمار المناطق المتضررة في العراق. لم تكن هناك أدوات حقيقية لتتبع تنفيذ الاستجابة الطارئة لكوفيد 19 في محافظة واحدة فقط ضمن 5 محافظات مستهدفة من قبل المشروع. طبعا المحافظة اللي استهدفناها كانت محافظة الأنبار. لم نتمكن من التحقق من شراء سيارات الإسعاف والمعدات الطبية الخاصة بكوفيد 19 للمستشفيات المستهدفة. كانت هنالك سيارات إسعاف مخصصة للمستشفيات، ما قدرنا نتحقق من شرائها. التوصيات اللي خرجنا بها من البحث هو تحسين المستوى الشفافية عبر توفير ونشر الوثائق المتعلقة بعمليات البنك في العراق، خصوصاً في ظل أزمة كورونا، حتى يتسنى للمجتمع المدني متابعة هذه التدخلات على أرض الواقع. اعتماد مشاورات حقيقية مع أصحاب المصلحة بما في ذلك المجتمع المدني المحلي من أجل فعالية مشاريع البنك المستقبلية في العراق، خاصة وإن وسائل التواصل الحديثة توفر فرصة لإشراك أكبر عدد منهم. ينبغي بذل جهود إضافية لضمان الوصول إلى المعلومات ذات الصلة باللغة المحلية والمشاركة الفعالة للمواطنين، خاصة في حالات الطوارئ في سياق بلد تتخلله النزاعات. توفير معلومات التي يسهل الوصول إليها وفهمها، ونشر وثائق على موقع البنك الدولي حول أنشطته في العراق لتمكين مجموعات المجتمع المدني من مراقبة تنفيذ هذه المشاريع. ينبغي على البنك الدولي إجراء المزيد من المشاورات مع منظمات المجتمع المدني العراقي، حيث يتوجب إرسال دعوات ومعلومات ذات صلة في وقت مبكر، نشر محاضر هذه المشاورات على القنوات الرسمية وليس فقط على وسائل التواصل الاجتماعي، كما توفر وسائل اتصال جديدة والتي أصبحت سائدة مع الوباء. فرصة للبنك الدولي للوصول إلى عدد أكبر من مجموعات المجتمع المدني. وشكرا جزيلا لاستماعكم. ألو. أيوة، سمعيني كويس؟ يعني سمعتوني لو انقطع الاتصال؟ سمعناكي كويس يا تانيا، متشكرين قوي. أنا اللي عايزة أتأكد دلوقتي عشان مصاعب الإنترنت عندي لو أنا مسموعة كويس. مشكلة والله، أنا كنت خايفة لا ينقطع النت وما ما يجيني طيب، هل أنتم سامعيني يا جماعة كلكم؟ نعم، سامعينك بوضوح يا إيمي، اتفضلي. اوكي، شكرا يا تانيا خالص على العرض دوت. العرض الاخير مفروض كان يقدمه لنا زميلنا ايمن من جمعيه شمسيه في مصر. ايمن بيعتذر لظروف صحيه طارئه حصلت في الاسره عنده، فانا هقوم بعرض سريع جدا لنبذه عن المشروع. المشروع في مصر كان فيه مشروعين. في مشروع اصلا مشروع الرعايه الصحيه الشامله بتمول من البنك الدولي من مده، وكان في مكون داخل المشروع دوت بيتم تفعيله في حالات الطوارئ. فبالطبع تم تفعيل المكون دوت مع بدايه جائحه كورونا، وبعدها البنك وافق على مشروع تاني قائم بذاته قيمته 50 مليون للحكومه المصريه علشان جائحه كورونا. طبعا احنا كلنا استنتجنا انه اللي موجود في المشروع الجديد، بما انه المكون بتاع الطارئ اللي موجود في المشروع القديم ما كانش موجود بيانات بتقول هو ايه اللي هيتعمل فيه، فبالتالي استنتاج منطقي جدا انه اللي هيتعمل في المشروع الجديد بتاع كوفيد 19 يبقى هو ده اللي كان موجود في المكون القديم اللي تم تفعيله لمواجهه فيروس كورونا. وبناء عليه بدأنا نبص ايه اللي بيحصل.
او بدا زملائي في مصر يبصوا ايه اللي بيحصل. كانت صعب قوي الحصول على معلومات بخصوص هذا المكون، مفيش المكون ده مش معلومات اصلا. زي ما قلت في الاول احنا استنتجنا انه هو بيركز على نفس المشروع الجديد اللي هيركز عليه، لانه مفيش معلومات بتقول المكون ده بيركز فيه. كانت المشروع الجديد لدهشتنا لم يتم تفعيله، يعني لغايه لما كنا بتتكتب الدراسه لم يتم تفعيله، رغم انه توافق عليه من مجلس النواب المصري واتمضى المشروع، لكن فضل لمده سنه لم يتم تفعيله. وكانت بسبب انه مستنيين، او ده اللي اتقال لنا من البنك الدولي، مستنيين خطه مشاركه المواطنين ان هي تتحط بطريقه جيده. في وسط ما شغالين في الدراسه كانت في مشاوره واحده حصلت، وتم دعوه الزميل ايمن لحضور المشاوره دي، وده طبعا بعد ما البنك عرف ان هو بيقوم بدراسه حوالين المشروع دوت. لكن المشاوره دي كانت مشاوره غير، كان مجرد اعلامهم بايه اللي بيحصل بعد ما المشروع تم الموافقه عليه وامضاء الورق وكل حاجه. الآليات الشكاوي اللي موجوده لا تعمل، يعني تم تقديم شكاوي، ما كانتش بنستخدم الرقم، ما كانوش بيستخدموا الرقم للحصول على معلومات، لكن كان فعلا في شكوى بخصوص حد من مرضى كورونا، وتم تقديم الشكوى كذا مره، وفي الاخر حد رد وتم الاستجابه للشكوى بعدها بشهرين، والاستجابه كانت بتقول حاولوا تتصلوا برقم كذا. فدوت ده بملخص اللي كان موجود في المشروع لغايه دلوقتي. اسفه انا حاولت اعرض بايجاز شديد، طبعا لو زميلي ايمن كان موجود كان هيبقى عنده حاجات ثانيه. التوصيات اللي موجوده هي انه لما يبقى في مكون بيتم توجيهه لحاجه ثانيه ما كانتش موجوده في المشروع الاصلي، يا ريت يكون في تفاصيل اكتر عن المكون ده هيتم صرفه ازاي، هيتوجه لايه بالظبط، لانه دي مشكله لقيناها مع المشروع اللي في العراق ومع المشروع اللي في المغرب ومع المشروع اللي في مصر. لما بيتم توجيه جزء من المشروع كل اللي بنشوفه هو البيان الاعلامي عن توجيه هذا الجزء، لكن ما بنشوفش اي معلومات وثائق ثانيه بتقول لنا الجزء ده متوجه لايه، وبالتالي بنبقى احنا اللي بنعمل استنتاجات المشروع ده او المكون ده المفروض يتوجه. بالنسبه لمشاركه المواطنين يا ريت ما تبقاش بتتم بعد ما المشروع يكون اتوافق عليه واتمضى وخلاص، تبقى مجرد علشان زي ما بنقولها بس علشان احط علامه صح على انه ايوه تم مشاركه المواطنين، لكن يبقى بيتم فعلا في فتره الاعداد للمشروع. عارفين انه دي كانت مشروعات طارئه وبتتم في ظروف خاصه وكان لازم تحصل بسرعه، لكن في دايما وسائل موجوده للتواصل مع المجتمع المدني ومع المواطنين وكلهم بيستخدموها، والبنك الدولي نفسه بيستخدمها مع المسؤولين اللي موجودين، فممكن يستخدمها برضه مع المجتمع المدني. آليات الشكاوي عايزين نبقى فيها بحث اكتر من كده، يا ريت البنك يبقى بيدقق في انه آليات الشكاوي فعلا بيتم النظر فيها. في جزء من آليات الشكاوي بيكون مطلوب من المواطن انه هو يعطي بياناته الشخصيه، وده طبعا بيتنافى تماما مع انه يبقى مكان امن لاعطاء شكوتي من غير ما اكون خايفه من اي عاقبه لاعطاء الشكوى. مش عارفين ازاي البنك بيتابع الشكاوي دي وبيتابع انه فعلا الاستجابه ليها كانت استجابه ناجعه، ما هياش مجرد ايوه رد عليها بعدها بشهرين وقال لهم اتصلوا برقم تاني. بس دي ملاحظات اللي عندي على المشروع من مصر، وبالطبع برضو لو كان زميلي ايمن موجود كان هيقول اكتر. طيب انا بشكر كل اللي قدموا، ومعانا من البنك الدولي دلوقتي حريكة مسعود. حريكة مسؤولة، ما هياش غريبة عن المجتمع المدني على فكرة، أنا أعرف حريكة من أيام ما كانت بتشتغل في المجتمع المدني في منظمة شراكة الشفافية الميزانيات الدولية، فهي على دراية
مشاكلنا كمجتمع مدني، وبالتالي هي المنصب اللي هي فيه حاليا في البنك الدولي هي مسؤولة عن مشاركة المواطنين في كل برنامج الشرق الأوسط وشمال أفريقيا في المقر الرئيسي في واشنطن. فهريكا معاكي شوية دقايق علشان تردي على الملاحظات اللي اتقالت اللي أغلبها شبه بعض تقريبا. اتفضلي يا هريكا. Thank you very much, Amy. Just want to double check if everybody can hear me. Okay, wonderful. Well, first of all, let me start by saying it's a pleasure to be here, and it's a pleasure to be back, with civil society partners and colleagues like yourself. And I very much appreciate the opportunity to be here today to participate in today's discussion. I'd also like to thank the presenters, so Mohammed, Sehem, Yahya, Jana, Abdullah, Tazi, and Tanya for their presentations, as well as their findings and recommendations. So as Amy mentioned already, today I'm representing the World Bank as the focal point for citizen engagement and stakeholder engagement for the Middle East and North Africa region. But as she knows, and as some of you may also know, I started my career and my learning by working with civil society partners across the globe to assess budget transparency and to promote and to work with civil society organizations to participate in budget transparency processes and like improve budget outcomes. So I'm very familiar with the challenges and the frustrations that often come up, whether it's with regard to accessing information, as well as having an inclusive and a consistent dialogue among a range of stakeholders that we all work with. So these stakeholders can include, as you know, the end beneficiaries of project interventions. Of course, a key stakeholder, is the government implementing agency and service providers. Then, of course, there are civil society organizations like yourself, which are providing support, extensive support, as well as oversight. And then, of course, support being provided by development partners like ourselves, like the World Bank. I'd also like to, kind of set the stage by saying, we also know that the World Bank's, environmental and social framework came into effect in October 2018. And one of the biggest gains of the environmental and social framework is that it promotes and it encourages a much more systematic approach to citizen and stakeholder engagement. The environmental and social standard 10 of this framework is on information disclosure and stakeholder engagement, and is one of the highlights of the environmental and social framework. It underscores the identification of key stakeholders, particularly vulnerable groups, and how they'll be informed and how they'll be consulted, during the project's duration. I think it's also very relevant to note here, in view of the various presentations and the recommendations, that stakeholder engagement plans that are prepared under the environmental and social framework are typically living documents, and they could be, and in fact should be, revisited and updated by the implementing agency for the project, as the project continues to unfold, and as new stakeholders or as kind of new issues are identified. The work of the Arab Watch Coalition and its partners is also a testament, to the success of stakeholder engagement, I would like to say. And civil society's integral role is relevant not only in terms of flagging the issues and the concerns that you have raised, but also in their implementation. And frankly, also serve as a source of learning for all of us as we continue to navigate through the impact of this biggest pandemic in 100 years that has overtaken all countries and all sectors, across the globe, all at the same time. I think it may also be helpful to start by highlighting the broader, and unprecedented context for stakeholder engagement during the COVID-19 crisis.
So the Middle East and North Africa region was one of the most affected regions in the early stages of COVID-19, even before it was declared as a global pandemic. So we started the dialogue with almost all countries in the region in February 2020 to help them to respond. And knowing that the pandemic was going to have devastating, short-term and long-term consequences. So really, and I think, Amy, you've already acknowledged this in your remarks, speed was of the essence, with the goal to help save lives and livelihoods, even as several government counterparts that we were liaising with, to prepare the projects, they themselves were infected with the COVID-19 virus. So those were some pressing circumstances and extenuating circumstances under which everybody was operating, as you all know. So our primary objective at that point was to adopt a timely approach to prevent, detect, and respond to the threat posed by COVID-19, and strengthen national public health systems for public health preparedness, and that's still our goal today. A little bit about what the World Bank is doing, in terms of taking timely and comprehensive action, to help countries save lives and protect vulnerable groups. So the World Bank Group has been supporting more than 100 countries to respond to the COVID-19 pandemic by strengthening pandemic preparedness, protecting the poor, and jumpstarting a climate-friendly recovery. The bank is globally providing financing of up to 20 billion through December 2022 to help low and middle income countries to purchase and to distribute COVID-19 vaccines, tests, and treatments. This financing is supporting procurement of more than 500 million vaccine doses, which are being delivered to countries and being injected into people's arms as rapidly as supply constraints would allow. Now, within the Middle East and North Africa region specifically, the World Bank has made new commitments of over $5.4 billion for the COVID-19 response since April 2020, which includes $3.4 billion for health, education, and social programs. And in addition to support for COVID-19 response in countries such as Egypt, Lebanon, Jordan, Djibouti, etc., this support also includes financing for COVID-19 vaccination programs in Lebanon, Tunisia, Jordan, Iraq, and Yemen. I think another important point to note is that in the Middle East and North Africa region, the World Bank has financed vaccine purchases for 28 million doses of vaccines and their deployment with more in the pipeline. And then finally, in addition to investment in health to save lives, you're also working to save livelihoods. So for instance, you've supported investments in education to help children continue to learn while staying safe, cash transfer programs to support the poorest and the most vulnerable, and programs to help countries weather the economic impact of this COVID pandemic. Now, getting to a little bit into the 7 projects that have been discussed and highlighted here today. I think I would also like to point out that the World Bank financing helped to support these countries and our partners deliver on several fronts. So for instance, the Lebanon Health Resilience Project helped Lebanon go from one single COVID-19 treatment center in March 2020 to 112 centers by September 2021. In Tunisia, World Bank financing helped the country purchase personal protective equipment to safeguard workers in health facilities across the countries, especially during these trying times. I think another important point also here is that the World Bank is also working with countries to ensure risk communication and community engagement to foster citizen engagement and social accountability. So in this regard, COVID-19 and vaccine projects either typically have a component on risk awareness and community engagement, or they are included, as part of the design of the project, amongst the project's, other components and activities. And that, of course, typically implemented by the ministries of health, and they're tailored to each country and the context of each country.
Now, getting to the specific findings and the recommendations that have been provided. I think that the findings and recommendations of these case studies are important to learn from, and they're important to learn in terms of what is working for stakeholder engagement, and what needs to be done, and how we can make stakeholder engagement processes more consistent and more inclusive. So I think one of the lessons or takeaways from me, for me personally, is that although the projects were designed and implemented in COVID times, with such unprecedented constraints, I think one sort of light at the end of the tunnel, or something that's heartening to note, is that government counterparts were still able to adjust and adapt remote ways of engaging and having consultations with beneficiaries and other stakeholders. I think another point, to note over here, and which I think may resonate with all of you, is that even under ordinary circumstances, there are challenges for stakeholder engagement, and these challenges, are not necessarily due to lack of willingness, but oftentimes can be attributed to lack of awareness and capacity, for which the World Bank continues to provide support and technical assistance to our government counterparts. We've taken note of the report's recommendations, and have already been iterating and working on improvements. So, for example, in this case, I would like to mention that we have started, posting project documentation in Arabic and French, in addition to the documentation that's available in English. We continue to improve the capacity and the awareness of government counterparts on the stakeholder engagement plan's implementation. I think that a lot of focus, is typically on the preparation of the stakeholder engagement plan, and there is an increasing focus on now kickstarting and adapting the implementation of these plans. And I think, as all of you have pointed out, continue to supervise and closely monitor the responsiveness of stakeholder engagement mechanisms, including grievance and feedback mechanisms for World Bank finance projects. In addition to these broad takeaways, we'd also like to thank you for the project-specific recommendations that you've shared, and for which we provided detailed feedback and responses that we hope were useful to finalize these country case studies. And in conclusion, I would also like to end by saying that we stand by our client countries, as well as the people and the citizens of the Middle East and North Africa region. We have mobilized in collaboration with our partners, with government counterparts, with civil society organizations, with other stakeholders, to work in exceptionally difficult conditions like everybody else, learning together as we go through this process, while at the same time having the end goal of working towards upholding our commitments to stakeholder engagement, and learning by doing in these circumstances. We're constantly striving to do better, and we welcome these exchanges, and we really look forward to our ongoing constructive discussions with the Arab Watch Coalition and its partners, as we work towards the common goal of helping people across the Middle East and North Africa region. So thank you so much for listening, and thank you for your time and for having me. And I look forward to the discussion. Thanks, Amy, over to you. Thanks a lot, Harika, for this, and we are sure you are trying to do better with citizen engagement. We know that you worked on the Middle East and North Africa, and you are aware of all the problems that we have in this region. So أنا بشكر شكرت زميلتنا هاريكا، وقلت ان انا متاكده ان هي اكيد بتحاول تشوف ازاي يتعامل الموضوع المشاركه ده بطريقه احسن، لان هي عملها كان على منطقه الشرق الاوسط وشمال افريقيا، فعارفه المشاكل اللي موجوده عندنا خصوصا في هذا المجال. الاسئله مفتوحه على الشات لضيق الوقت، فلو ممكن اللي عنده سؤال يكتبه. في سؤال واحد موجود دلوقتي فأنا هسأله. في حد بيسأل بيقول هل
من أجل مزيد من الشفافية، هل ممكن أن منظمات المجتمع المدني تشارك في مراقبة كيفية الاستفادة من المنح والقروض اللي بيعطيها البنك الدولي؟ أفتكر السؤال ده موجه لحريكة. اتفضلي يا حريكة. Thanks for that question. So just to make sure that I understood the translation, since I'm getting the English version, as you know. So I understood that the question is that for better transparency, are there opportunities, for civil society to be able to track, how grants and loans are being used? Is that the question? Yes, absolutely. And I think that is, that is the work which you all have done, and the findings which you've presented. I think that is a testament to that. And I also believe that with more documentation that we are posting in Arabic and French, that information should also be more readily available, at least from the World Bank side. And there should be opportunities for civil society organizations to review and follow up. Thanks. شكرا حريقة. بس أنا كمان هحاول إن أنا أرد من وجهة نظر Arab Watch ومن وجهة نظر المجتمع المدني. هو دوت دورنا، وما بيبقاش دورنا إن هو إن إحنا بنشتغل مع الحكومات علشان نتابع كيفية تنفيذ المشروعات، أو بنشتغل مع الورلد بانك أو البنك الدولي عشان نشوف كيفية تنفيذ المشروعات. احنا ما بنشتغلش لا مع ده ولا مع ده، لكن احنا الطرف المهم قوي في المعادلة، لأنه البنك الدولي هو اللي بيدي التمويل والحكومات هي اللي بتنفذ. فاحنا الطرف المهم اللي موجود من بره ده ومن بره ده علشان نشوف التنفيذ بيحصل ازاي. ولانه ما هياش بيبقى لو بيحصل اي اخطاء مش لازم بالضروره، لانه الناس اللي بينفذوا او الناس اللي بيمولوا يقصدهم شر، او لكن بتحصل اخطاء، اي حد بتحصل اخطاء، ودورنا هو التنبيه المسؤولين على الاخطاء اللي بتحصل علشان تلافيها وتصليحها. وده اللي احنا بنحاول نعمله بالدراسات دي وبنوصلها للبنك الدولي علشان كده، ودوت سبب وجود الجلسه اللي احنا فيها دلوقتي. وبيبقى في قبلها كان وبعدها بيستمر الحوار موجود بشكل. في سؤال تاني موجود برضو من زميل لينا هنا بيقول انه ساهم البنك، بيقول هريكا قالت انه البنك الدولي قام بتمويل شراء اللقاح ضد كوفيد 19 بدلا من تمويل شراء الادويه الفعاله والتي اظهرت فعاليتها ضد الكوفيد. ألم ترى ان البنك اخطا وجانب الاستراتيجيه الصحيحه في مواجهه كوفيد؟ افتكر السؤال المقصود به هل كان مفروض انه البنك او كان يكون انجع انه البنك كان يبقى بيساهم في شراء ادويه اللي اثبتت نجاح في مواجهه كوفيد بدلا من توجيه كل الاموال لشراء التطعيم. اتفضلي يا حقيقة. Thanks. No, thank you for that question. So I, since I'm the citizen engagement and stakeholder engagement focal point, I think it's a little difficult for me to respond to that question. In terms of what was the decision making that was involved, in prioritizing, vaccinations, as opposed to, other parallel medical treatments. But I'm sure, I think all of us can appreciate here that that's not an easy decision to make. I think, even at an individual level, as opposed to a regional and at the country level. So, I hope that answers your question to some degree. But I don't have the precise answer for the value judgment of which is better in terms of providing urgent COVID-19 vaccines for like people who are who could die from the virus,
or investing equally at the same time, in parallel treatments, of course also taking into account that resources and time are limited. So let me stop here. شكرا هريكا. احنا عندنا سؤالين من زميلين موجودين هناخدهم مع بعض. في سؤال من الأستاذ بن عطا وبعديه من زميلتنا وفاء. فهدي الكلمة لبن عطا، ممكن بإيجاز تسأل السؤال بتاعك، وبعدين وفاء من أنا فضلك كمان بعدها طلبت تقولي سؤال برفع اليد. أنا كمان طلبت سؤال برفع اليد. أفندم؟ طبعا أستاذ تازي. طبعا شكرا. أنت رفع اليد. If I could kindly interject, my apologies. So I did have a hard stop at 11:30 a.m. Washington time. So I'm happy to take a couple of questions. But if it's okay with you, perhaps we can kind of combine all of them. And how would you like to facilitate this, Amy? Over. اوكي، هناخد سؤالين بالضبط. اوكي، انا عادي نضع سؤال بسرعه. طيب سؤال استاذ عبد الاله، اتفضل، وبعديه وفاء. كان من آلية التشاور تكون في بداية المشاريع قبل انطلاقها. ألا يمكن للبنك الدولي أن يضع آلية التشاور في منتصف المشاريع من أجل التقييم وإصلاح ما يمكن إصلاحه قبل نهاية المشروع الممول؟ وشكرا. اوكي، تفضلي وفاء. You can تقدري تقراي my question هي في وفاء بتسأل، بتقول ما هي خطط البنك الدولي في توفير المعلومات الخاصة بمشاريع الاستجابة السريعة؟ يعني بعد ما احنا قدمنا التقارير دي وكلها كانت لمشروعات استجابة سريعة وكنا بنشتكي من عدم توافر المعلومات، فعايزين نعرف البنك هيستفيد ازاي من الدراسات ديت، وايه خططه علشان يتلافى انه ده يحصل تاني، وتداركها في المشاريع اللي هي ما زالت مستمرة من اللي احنا بصينا عليها. اتفضلي حريكة في السؤالين، ودول آخر سؤالين. Thank you so much for those questions. This is turning out to be a really wonderful discussion, and I do wish that I could stay longer here with all of you. So let me start with the first question. About the point that consultations should take place during project preparation, but then should they not also continue during the project's duration until waiting at the end? Absolutely agree with that point, Abdullah. Absolutely agree with that point. That actually is the crux, or it's at the essence of the stakeholder engagement plans, which outline what's going to happen during preparation, what's going to happen during implementation, and how information is going to be disseminated to which stakeholders in which formats and when. And how consultations are going to take place, at different phases of the project. As I'd mentioned earlier, though, these stakeholder engagement plans are typically prepared during the project preparation phase, and they are living documents, which should be revisited as the project continues to unfold and evolve. Because of course, as we all know, situations and conditions don't remain static either. Even stakeholders don't remain static. So I think that's an important point that you've raised, and I'm happy to clarify that from the perspective of the stakeholder engagement plan. In terms of what the World Bank has learned, and what it plans to do, in terms of consultations for emergency response projects. I think as you've all mentioned in your presentation, and as I also mentioned in my remarks, I think this has been a tremendous learning experience for all of us, from the different hats that we are wearing. I think I also mentioned that, even as this pandemic continues to evolve, we are also continuing to learn. Having said all of that, though, I think, there are a couple of points I'd like to make in terms of, our lessons or key takeaways.
I think we have learned to rely increasingly more on virtual tools to consult with and to engage with various groups of stakeholders. And I think I also noted that point in Mohammed Lufti's presentation and remarks. So I think that's a big takeaway from us, and one of the I think the achievements that have that has happened to date, in terms of consulting for COVID-19 projects. So that's one. The second part, I think, which is a resounding kind of message, on which we have already started to work on and improve, is to make documentation available, in Arabic and in French and in national languages. And then I think that the third key point, which really drives home, is that we need to continue to provide, and we continue to do so, capacity building for our government counterparts who are actually implementing these programs, or who are actually implementing the consultations, as well as the grievance redress mechanisms. And this capacity building, should be on an ongoing basis, and we just need to be more cognizant of that. So I think those are some key lessons learned, or key takeaways. Is that okay? And I hope that's useful to answer your question. شكرا حريكة، وعايزة أقدم شكر لكل الزملاء اللي قدموا عروض النهاردة. واللقاء بتاعنا مش هينتهي على كده، أكيد في حوارات مستمرة، علشان كلنا يهمنا إنه الملاحظات اللي لقيناها في المشاريع يتم تلافيها. وأنا عارفة إنه البنك كمان بيرحب بنوعية الدراسات دي، لأنه دي الطريقة اللي بتعرفوا فيها إيه اللي بيحصل. عايزة أقدم شكر خاص لزميلنا معتز اللي بيقوم بالترجمة النهارده. وأنا في حياتي السابقة كنت مترجمة فورية، فعارفة الصعوبة الجامدة جدا لما تبقى بتترجم لمدة ساعة ونص متواصلة من لغة للغة تانية، وبتسمع وبتركز وبتتكلم في نفس الوقت. متشكرين جدا يا معتز، دايما أدامك الله ذخرا لنا. شكرا للجميع، وأتمنى لكم قضاء أجازة نهاية الأسبوع سعيدة. باي باي. Thank you. Thank you so much, Amy. Thanks, everyone. Take care. شكرا للجميع. شكرا إلى اللقاء. شكرا يعطيكم العافية جميعا. شكرا. في أمان الله.